السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اخرجي من مملكتي يا سارقة، لا مكان للخائنين في قصر السلطان زاردار. صرخة زلزلت الأركان وجعلت الجميع يرتجف. بكت ثريا بحرقة وهي تقسم ببراءتها، لكن أحدا لم يسمع نداء الأرملة التي فقدت كل شيء في لحظة غدر. كان الوزير صخر يراقب المشهد من خلف الأعمدة بابتسامة خبيثة، فقد نجحت خطته الشيطانية للتخلص منها. أغلقت أبواب القصر العظيمة في وجهها لتجد نفسها وحيدة تحت مطر لا يرحم، بلا مأوى ولا زاد. لا تبكي يا أمي، الله لن يتركنا. كلمات نطق بها اليتيم آريان وهو يشد على يد أمه المرتجفة. ساروا في الأسواق كالغرباء، والناس يتهامسون عن الأرملة السارقة. فخوف الجميع من بطش السلطان كان أقوى من الرحمة. لم تجد ثريا ملجأ سوى كهف مهجور في أطراف المدينة، مكان موحش يسكنه الصمت والظلام. في تلك الليلة الباردة، وبينما كان آريان يغط في نوم عميق، كانت ثريا ترفع يدها إلى السماء تدعو بالعدل. في نفس اللحظة استيقظ السلطان زاردار في قصره فزعا، كأن يدا خفية قبضت على قلبه ومنعته من التنفس. وفجأة انشق ظلام الكهف عن ضوء ذهبي غريب. فهل بدأت معجزة اليتيم تظهر لتغير موازين القدر؟ اقتربت ثريا بخطوات مرتجفة من ذلك الضوء، لتجد صندوقا قديما يشع بنور لم تره عين من قبل، وكأنه نزل من السماء. استيقظ الصغير آريان على بريق النور، ولم يمتلئ قلبه بالخوف بل بسلام غريب، وكأنه كان ينتظر هذه اللحظة. في القصر لم يستطع السلطان زاردار النوم، كان يشعر بأن جدران غرفته تضيق عليه، وصوت ضميره يطارده كالأشباح. كان الوزير صخر يهمس للحراس بلهجة غاضبة: ابحثوا عنها في كل مكان، لا أريد لهذه الأرملة أن تظل حية خارج الأسوار. فتحت ثريا الصندوق لتجد بداخله كنوزا ووثائق قديمة تثبت ملكية عائلتها لأراضٍ سلبها الظلم منذ سنوات طويلة. أمسك آريان بقلادة ذهبية كانت في الصندوق، وفي تلك اللحظة شعرت ثريا أن ابنها ليس مجرد طفل عادي، بل حارسا لسر عظيم. انطلق حراس السلطان كالبرق في أزقة المدينة، يبحثون عن الأرملة والطفل لتنفيذ أمر الوزير صخر بالتخلص منهما للأبد. كانت الخادمة نجلاء تستمع من وراء الأبواب، وعلمت أن حياة ثريا في خطر، فقررت أن تفعل شيئا قبل فوات الأوان. لم تعد ثريا تلك المرأة الضعيفة، فقد منحتها السماء سلاحا سيهز عرش السلطان ويعيد الحق لأصحابه. ومن بعيد كان هناك من يراقب المشهد بصمت، حارس قديم للكهف يعلم أن المعجزة قد بدأت للتو ولن يوقفها أحد. خرجت الخادمة نجلاء في عتمة الليل، تخاطر بحياتها لتصل إلى الكهف قبل أن تصله سيوف الحراس الغادعة. كان الوزير صخر يجهز سلاحه الأخير، فقد أدرك أن بقاء الأرملة حية يعني كشف سر غدره الذي أخفاه لسنوات. بدأت ثريا تقرأ الوثائق لتكتشف أن زوجها الراحل لم يكن مجرد خادم، بل كان المؤتمن على خزائن السلطنة التي نهبها صخر. وقف السلطان زاردار يراقب مملكته، والشك ينهش قلبه. فهل أخطأ في حق الأرملة، أم أن هناك مؤامرة تحاك خلف ظهره؟ أمي، هناك ضوء يقترب، صرخ آريان لتقف ثريا متأهبة، لا تعلم إن كان القادم صديقا أم عدوا جاء ليقضي عليهما. ارتمت نجلاء عند أقدام ثريا وهي تلهث: اهربي يا ثريا، الحراس قادمون، والوزير أمر بذبحكم في مهدكم. لم تتردد ثريا هذه المرة، جمعت أوراقها وقوتها، فقد حان الوقت لمواجهة المصير لا الهرب منه. كانت السيوف تقترب، وصوت حوافر الخيل يملأ الغابة، محاصرين كل مخرج قد تسيكه الأرملة المسكينة.
في تلك اللحظة حدث ما لم يكن في الحسبان. توهجت عينا الصغير آريان بنور غريب، وكأن قوى الأرض استجابت لنداء اليتيم. انغلق مدخل الكهف بصخرة عظيمة تحركت من تلقاء نفسها لتحمي الأرملة ومن معها في أولى معجزات السماء التي صدمت الجميع. وقف الحراس أمام مدخل الكهف مذهولين، فمن أين جاءت هذه الصخرة التي سدت الطريق وكأنها جزء من الجبل منذ آلاف السنين؟ بداخل الكهف غمرت الطمأنينة قلب ثريا وهي تحتضن طفلها، مدركة أن القوة التي تحميهما أعظم من كل جيوش السلطان. جن جنون الوزير صخر عندما وصله الخبر، فصرخ في رجاله: حطموا الجبل إن لزم الأمر، لا أريد لهذه المعجزة أن تكمل. نظرت نجلاء بذهول إلى الصندوق الذهبي الذي تحول فجأة إلى مائدة من السماء تطعم الجائعين وتسقي الظمآ بماء بارد. وبصوت لا يشبه صوت الأطفال بدأ آريان يقرأ الكلمات المكتوبة بنور على جدران الكهف، معلنا عن أسراء خيانة دفنت لقرون. بدأ الشحوب يظهر على وجه السلطان زاردار، فقد كانت كل كلمة يقرأها آريان في الكهف تتردد أصداؤها في عقل السلطان كضربات المطارق. وفجأة اكتشفت ثريا الحقيقة الكبرى. الخاتم الموجود في الوثائق يطابق شامة ولادة على ذراع ابنها آريان، هو الوريث الحقيقي المفقود. لم ينتظر صخر أكثر من ذلك، فجمع القتلة المأجورين ليتسللوا من ممر سري لا يعرفه أحد، عازما على إنهاء هذه المعجزة بالدماء. وبينما كان الخطر يقترب، تحركت القلادة الذهبية من تلقاء نفسها لتصنع درعا من نور يحمي الأبرياء من كل غدر متربص. زلزلت الأرض تحت أقدام الظالمين، وانشقت الطرقات لتبتلع خيولهم، فالسماء لم تعد تقبل بصمت على ما يفعله صخر وأعوانه. وصل الوزير صخر إلى المدخل السري، لكنه وجد باب الجحيم في انتظاره، فالقوة التي فتحت الصندوق للأرملة أغلقت الأبواب في وجه الغادر. وقفت ثريا شامخة كالملكات، تحمل في يدها وثيقة الحق التي صمتت لسنوات، وهي تعلم أن ساعة الحساب قد دقت الآن. وفي القصر رأى السلطان زاردار طيف رفيقه القديم والد آريان يشير بيده نحو الجبل، وكأنه يطالبه بالذهاب لرؤية الحقيقة بعينه. وبلمسة من يد اليتيم الصغير صار الحجر كالزجاج ليرى من في الكهف ضعف الظالمين وهم يفرون من هيبة المعجزة. بكت نجلاء فرحا وهي ترى تاجا من نور يتشكل فوق رأس الصغير، مؤكدا أنه ليس مجرد ابن أرملة، بل ملك أعادته السماء لمملكته. انطلق السلطان زاردار وحيدا وسط العاصفة، يقوده شعور غريب بالذنب نحو ذلك الكهف الذي طرد إليه الأبرياء يوما. صرخ صخر بجنون: حطموه، لا تدعوا هذا الطفل يخرج حيا، وهو يرى ملكه الزائف يتهاوى أمام عينيه خلف جدار البلور. احتضنت ثريا طفلها بقوة ولم تهتز أمام ضربات الغدر، فقد كانت تعلم أن من شق لها الصخر لن يتركها فريسة للذئاب. وصل السلطان في اللحظة الحاسمة ليرى وزيره المخلص وهو يحاول ذبح الأبرياء، فاشتعلت في عينيه نيران الغضب التي لا تنطفئ. وضع السلطان سيفه على عنق الخائن وقال بصوت كالرعد: أهذا ما كنت تفعله خلف ظهري؟ بينما كان الجبل ينفتح ليعلن خروج أصحاب الحق. ارتمى صخر في الوحل والارتجاف يخلع أوصاله. أدرك الخائن أن جبال الكذب التي بناها بدأت تنهار فوق رأسه بضربة واحدة. خرجت ثريا من جوف الجبل، لم تعد تلك الأرملة المكسورة، بل ظهرت كشاهدة حق لا تخشى في الله لومة لائم. وبجانبها سار الصغير آريان، والقلادة الذهبية على صدره تنير عتمة الليل، وكأنها شمس صغيرة جاءت لتكشف زيف الظالمين. تجمدت الدماء في عروق السلطان زاردار، فتلك القلادة لم تكن مجرد زينة، بل كانت ختم الملكية الذي أقسم يوما على حمايته. لم تعد نجلاء صامتة، فصرخت بصوت هز أرجاء المكان: هو من سرق، هو من اتهمها، هو من قتل الأبرياء ليرتقي عرشك يا مولاي. حاول صخر الهرب زحفا كالمفعى في الوحل،
لكن ظل السلطان كان يطارده كالقضاء المحتوم الذي لا مفر منه. مدت ثريا يدها بالوثائق ليقرأ السلطان بطلان كل ما بناه صخر، وليعرف أن الأرملة التي طردها هي حارسة عهده الوحيدة. مع كل كلمة يقرأها كان السلطان يشعر بسكين تمزق قلبه. لقد طرد الحق وآوى الباطل، والآن فقط أدرك فداحة جرمه. خذوه إلى غياهب السجون، صرخ السلطان، لتنتهي أسطورة الوزير الخائن في لحظة، ويساق مصفدا بالخزي قبل الأصفاد. وفي مشهد أبكى الحجر جثى السلطان الضخم على ركبتيه أمام اليتيم الصغير، طالبا العفو من الوريث الذي أعادته السماء لينقذ المملكة. وضع اليتيم يده الصغيرة على رأس السلطان المنكسر في مشهد جسد قمة التسامح، وكأن براءة الطفل غسلت ذنوب الحاكم. نظرت ثريا إلى السماء فرأت الغيوم تنقشع لتفسح المجال لنور العدل، مؤذنة بنهاية ليل الظلم الطويل الذي عاشته. سحل الوزير صخر في ذات الوحل الذي حاول دفن الحقيقة فيه، ليواجه مصيره المظلم في زنازين لن يرى منها ضوء الشمس مجددا. نهض السلطان وأمسك بيد الأرملة بكل إجلال ليقودها في موكب العودة، ليس كخادمة بل كأم لملك المستقبل. كانت الخادمة نجلاء تجمع ما تبقى من وثائق العهد، وقد امتلأ صدرها بالفخر لأنها كانت جزءاً من نصرة المظلوم. مع بزوغ الفجر دخل الموكب الملكي أبواب المدينة، واستقبلت الرعية الأرملة بالورود بعد أن طردوها يوماً بالحجارة. عادت ثريا إلى القصر، ولكن هذه المرة برأس مرفوع وثوب يليق بصبرها الذي لم ينفد أمام عواصف الغدر. جلس آريان الصغير على عتبات العرش يداعب قلادته الذهبية، غير مدرك تماماً أن قدره قد كتب بحروف من نور في كتب التاريخ. أعلن السلطان زاردار فجراً جديداً للمملكة، حيث لا يظلم فيه يتيم ولا تطرد فيه أرملة، بفضل المعجزة التي غيرت قلبه. أدى الصندوق الذهبي أمانته، وانغلق سره بعد أن أعاد الحق لأصحابه، ليبقى شاهداً على أن رد السماء يأتي دائماً في وقته. وفي أعماق السجون صار الوزير صخر وحيداً مع ندمه، يدرك أن قصور الظلم التي بناها لم تكن سوى زنازين أعدها لنفسه. سارت ثريا في حدائق القصر حيث تزهر الورود برائحة العدل، وقد غسلت الأيام ذكريات الألم من قلبها الصابر. نظر آريان إلى المملكة التي سيحكمها يوماً، ولم ينسى أبداً تلك الليلة في الكهف، فمن رحم المعاناة يولد الملوك العظماء. كرس السلطان زاردار ما تبقى من عمره لخدمة الضعفاء، فأمر ببناء دور تأوي كل أرملة وتحمي كل يتيم، تكفيراً عن خطأ كاد أن يدمر مملكته. أما نجلاء فقد أصبحت كبيرة القصر، تعلم الجميع أن الصدق هو النور الوحيد الذي لا ينطفئ مهما اشتدت العواصف. أقيمت مأدبة كبرى حضرها الفقراء قبل الأغنياء، ليعلن السلطان أن القصر أصبح بيتاً لكل مظلوم يبحث عن مأواه. وعندما استقر العدل سكن نور القلادة السحرية لتتحول إلى ذهب خالص يذكره دائماً أن الله معه أينما كان. تحول الكهف الموحش إلى مزار يقصده الناس ليتذكروا معجزة اليتيم التي أثبتت أن رد السماء دائما ما يأتي من حيث لا يحتسب أحد. وقفت ثريا مع ابنها يرقبان الغروب، مدركين أن كل دمعة ذرفت في الظلام قد أثمرت فجرا مشرقا لم يكن ليحلم به أحد. هكذا انتهت حكاية الأرملة واليتيم، لتظل درسا للأجيال أن الظلم ظلمات، وأن الحق لا يضيع أبدا ما دام وراءه طالب، ومعجزة من السماء. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.